ماتت السيدة سيمون التي سعت لإنهاء الحرب بين جوجو ورين ضحية الحقد والرغبة المجنونة في القتل والتدمير. أما سيمبي الذي أراد استغلال ضعف هزيم الرعد ليقنعه بأن يحالفه فقد خاب مسعاه وقضى نحبه. يجب أن تنتهي هذه الإصلاحات بسرعة، قد يفاجئنا العدو في أي لحظة. سيدي، إنهم يبذلون كل جهدهم، فلا تقسو عليهم أكثر. لكن هذا لا يكفي. ماذا سنفعل إذا هجمنا جيش روجو الآن؟ هل لا أخبرتني؟ لن يجدنا العدو بمثل هذه السرعة. اهدأ يا هزيم. أنا هادئ جدا. لا يبدو عليك. أنت لم تنم منذ 3 أيام، وهذا أرهق أعصابك. شاهين، يكفي. هزيم. سيدي، ما بك؟ سيدي، ما الذي حدث؟ سيدي الحاكم. هزيم! هزيم! سيموني؟ سيموني! هزيم! كانت سيموني قريبة جدا مني، وحاولت أن أمسك بها، لكن للأسف لم أجد في قبضتي إلا الهواء. هزيم! سيدة سيموني! سيدة سيموني! لالان، أين ذهبت السيدة سيموني؟ أخبروني، ما بكم؟ عزيزتي لان، السيدة سيموني ليست هنا الآن. تعالي معي، سنتنزه في الخارج. أريد أن أرى السيدة سيموني الآن. لان، السيدة سيموني ماتت يا لان، ويجب أن تقبلي هذه الحقيقة. لا أصدق ذلك، لا أصدق. اهدئي. هيا اخرجوا من هنا. اسمعيني جيدا يا لان، السيدة سيموني قد ماتت. هذه هي الحقيقة التي يجب أن نسلم بها، وأن نلتفت إلى حياتنا ومستقبلنا. لا أستطيع. بل تستطيعين، والآن اذهبي إلى غرفتك واستريحي فأنت متعبة. لا، لست متعبة. سأذهب إلى الحديقة وأبحث عن السيدة سيموني. دعني. لا تذهبي، انتظري أرجوك. لان، قفي. لان. سيدة سيموني، لا تذهبي. جنود العدو ينتظرونك هناك. موت السيدة سيموني ومعركة هزيم وسيمبي، هاتان الحادثتان أثرتا فيها جدا. مسكينة لان. صحيح، يصعب احتمال ذلك. سيموني، لقد ملأت حياتي بالسعادة، فكيف سأعيش من دونك؟ يوسكي، اهدئي. ما فعلتموه يعد جريمة لا تغتفر. لا علاقة لك. لا تحاول أن تدافع عن خطأك وخطأ رجالك، فالسيدة سيموني كانت تريد نشر الأمان في المجرة، لم تكن تقاتلكم، ومع هذا قتلتموها. لقد أحببتها، رغبت في صداقتها، لكن للأسف لا يمكنك لومنا، فنحن في حالة حرب يا آنسة. ماذا؟ عذر سخيف جدا. من الأجدر أن تعترف بذنبك، فأنت المخطط الحربي وتوهو أحد رجالك. أنت على حق تماما.
لقد بالغتوه في قسوته. وضعت ثقتي فيه فأخطأ كثيرا، لذا أتحمل المسؤولية. لا يكفي، أريد شيئا آخر. اعترف أنك مخطط أحمق. يوسكي، ما هذا؟ لا داعي لهذا كله. روجو، أنا مصرة على ذلك. هيا اعترف. ماذا تنتظر؟ يا إلهي، لا يمكن، إهانة كبيرة. لا أصدق. حسنا، أعترف بذلك. هذه إهانة كبيرة، لن أسامحك عليها. ماذا سيكون مصيرنا؟ لا أدري، لكننا خسرنا مدينة بوت ومات نصف جنودنا. ربما سنلحق بهم. معنويات الجنود في أسوأ حال. يجب أن يعافى الحاكم هزيم بأسرع ما يمكن. هزيم، افتح الباب يا هزيم. لا يمكن أن تبقى سجين غرفتك. هيا اخرج، هيا هزيم. أما زال يرفض مقابلة أي شخص؟ أجل، حتى إنه يرفض تناول الطعام. إذا استمر على هذه الحال فسوف يضعف جسده وينهار. يا إلهي. حسنا، أنيساريلا، افعل شيئا. أنت مخطط حربي ولا يمكن أن تترك قائدك ينهار. الحزن يسيطر عليه تماما. أنيساريلا، ليس لدي دواء للحزن، أعتذر. هل ستقف مشاهدا بينما هزيم يتألم؟ إنها مشكلته، فاتركيه. ما هذا الذي تقوله؟ ألست قلقا عليه؟ هزيم الرعد قوي جدا، وأظن أنه سيتغلب على حزنه. وإذا لم يفعل ذلك فهذا يعني أنه لا يتمتع بالصفات التي تؤهله ليكون حاكما للمجرة. هل هذا كل ما تفكر فيه؟ أنت بارد الأعصاب جدا يا شاهين. أنت تسمينها برودة أعصاب، وأنا أسميها حكمة وضبط نفس. أكره أسلوبك في الكلام. يبدو أنه لا فائدة منك. شاهين، ما الذي حدث؟ لا شيء مهم. على كل حال يا أخي، أخبرني ماذا فعلت من أجل ذلك الموضوع الذي اتفقنا عليه. اطمئن، رتبت كل شيء، لا عليك. إذن علينا أن ننتظر. يجب أن تنجح هذه الخطة، أرجو ذلك. شاهين، لا أصدق. شاهين قلق جدا وحزين. غريب غريب، لم أره بهذا الضعف من قبل. سيموني، لم أتوقع ما يحدث. موتك أثر في الجميع فأضعفهم وأحزنهم. سيموني، نحن جميعا نحبك. سيموني، لن ننساك أبدا. صدقيني، سنذكرك دائما. سيموني. لان، هذا بعض الحليب الساخن، اشربيه لان. الحليب سيفيدك كثيرا، تناوليه. لان، هيا. هزيم، قلت لا أريد رؤية أحد. أرجوك أرجوك يا هزيم، عليك أن تساعد لان. لان، موت السيدة سيموني جعلها تفقد عقلها. إنها لا تتحدث أبدا. أنت من يستطيع مساعدتها. أرجوك يا هزيم. السيدة سيموني هنا. لا أصدقك، لا أصدقك. تانسكي، لا أستطيع مساعدتها. هل سندعها هكذا؟ لا أدري، آسف. أرجوك. ماذا هناك؟ وجدنا أسطولا مجهولا، إنه يقترب منا بسرعة كبيرة. ليأخذ كل واحد مكانه واستعدوا للقتال. أكرر، استعدوا جميعا للقتال.
الأمر يا لينكسو؟ القائد هزيم؟ سيدي، ذلك الأسطول لم يرسل إلينا إشارة التعريف المتفق عليها، وسفنه صغيرة ولكن عددها كبير جدا. لا يمكن لأي أسطول أن يهزمنا. سيدي، أرجو أن تأمر بإطلاق النار. حسنا يا أوقف الإنذار يا لينكسو. شاهين؟ ماذا تعني يا سيد شاهين؟ ليسوا أعداء، إنهم أصدقاء ونحن طلبناهم. ماذا؟ السيد شاهين، السيد إيسين دايكاكويا، مرحبا. ها قد جئت بحسب الاتفاق. إنهم أصدقاؤنا التجار، لقد طلبت إليهم المساعدة. يبدو أن اسم دايكاكويا لا زال له احترام بينهم. سيد هيتشيميا. سيد إيسين، اشتقت إليك. وأنا أيضا يا سيدي، شكرا على مجيئك. واجبي. سيد شاهين، أفعالك مفخرة لنا. أشكرك. شرف كبير لي ولأصدقاء التجار أن نحظى بمقابلتك يا سيد الحاكم. أهلا بكم. شرف لي أيضا يا سيدي. أيها القائد، نحن نرى فيك الشخص القادر على توحيد المجرة، لهذا نضع كل ما بأيدينا في خدمتك. إنه لشرف كبير أن نساعدك. شكرا لكم. لذيذ جدا. شكرا لكم أيها السادة التجار، فلم نكن نحلم بوجبة كهذه. كلي بالصحة والعافية. هزيم، ألا تريد أن تأكل من المأدبة التي أقامها التجار على شرفك؟ لذيذ. هذا رائع، عليك أن تأكل المزيد منه رجاء. إنه طعام لذيذ حقا. أجل يا عزيزي، إنه لذيذ جدا ومتنوع. لم نأكل طعاما مثله منذ حفلة زفاف الحاكم هزيم. المعذرة، يجب أن أذهب. لا بأس. اتركيني أرجوك، أرجوك. سيموني! سيموني، يجب أن أقبل الحقيقة. فأنا لن أراك مرة ثانية، ولكن سوف أذكر طول عمري دقائق معرفتي بك. عندما قابلتك أول مرة كنت شابا معتدا بقوته وجرأته المتهورة. كنت أقاتل من دون تفكير، مثل الوحوش التي تندفع إلى القتال وتحركها غريزتها فقط. وفيما بعد قابلتك، ثم قابلت روجينا، ثم شاهين ومسامي ورماح وكوين وسانجرا كوساي والكثيرين غيرهم. قاتلت معهم أو ضدهم وودعتهم، وأخيرا فهمت الأمر. فهمت لماذا يقاتل الرجال وما الذي يجعلهم يستمرون من دون خوف. سيموني، احتجت إلى وقت طويل لأدرك ذلك. حب الناس يجعلنا أقوياء، لا نخاف. عندها نندفع إلى القتال مغامرين بحياتنا حتى نحمي الناس الذين نحبهم. شيء رائع وجميل. لهذا أوصيتني ألا أدع الحقد والكراهية يتسللان إلى قلبي. الآن فهمت ذلك. سيموني، ستبقين معي ولن أنساك أبدا. هزيم، سيموني، حب الناس أروع شيء.
لا، هذا أنا هزيم. عزيزتي، أنا آسف. سيدي هزيم، أين سيموني؟ لا، عزيزتي، سيموني معنا، ستبقى حية في ذاكرتنا، لن ننساها أبدا. إنها في قلوبنا، أليس كذلك؟ ماتت السيدة سيموني. أحبك سيدة سيموني. اهدئي يا عزيزتي، أنا معك، اهدئي. سأذكرها دائما. بفضل المساعدات التي حملها التجار إلى أسطول جوجو، انتهت عمليات الإصلاح خلال 3 أيام، وزودت السفن بالمؤونة والسلاح والوقود، وأصبح الأسطول مستعدا لمعاودة القتال. هذا رائع، لقد استعدت قوتك. هذا بفضل مساعدتكم جميعا لي. إيسين يا أخي، اعتني جيدا بلانلان والآنسة ريلا. كما تريد يا شاهين، لكن الآنسة ريلا لم تأتي. ابتعد عني، ابتعد أيها الغبي. حتى صخر الضخم لا يستطيع تهدئة ثورة غضبها. إذا ماذا سأفعل أنا معها؟ هزيم، يجب أن تغادري حالا، أرجوك كوني مطيعة يا ريلا. أرجوك لا، أريد أن أبقى معكم وأتابع المعركة من هنا. ريلا، غير ممكن. لماذا يا هزيم؟ أنا لست خائفة. اسمعيني جيدا، ستذهبون إلى رين، قابل الحاكم تورامارو وأخبريه أن المعركة بدأت، فإما أن يقتلني روجو وإما أن أقتله، وعلى تورامارو ألا يحقد على أي منا، ليفكر في سعادة الناس وفي الأمان وفي الحب والخير فقط. حاضر. أتمنى لك النصر يا هزيم. إلى الجميع، انطلاق! أقصى اليمين! وجدنا أسطول جوجو يا سيدي. حسنا، انطلقوا نحوه. لقد ألحقت بالآنسة يوسكي إهانة كبيرة، لا يمكن أن أمحوها إلا بعمل بطولي خارق. سأقضي على هزيم الرعد بيدي. الأسطولان يقتربان من لحظة المواجهة المباشرة، فالمناورات الطويلة لم تعد تجدي نفعا، ولا بد من حسم الأمر بين البطلين. هزيم الرعد يقدم على المعركة بعد أن استعاد قواه، وأدرك أن الرجل الحقيقي يقاتل من أجل الذين يحبهم، وهذا ما يمنحه القوة والشجاعة.